هذا الصوت واحد شغال وقاعد ينشد. اسمع الصوت. قرب المايك. اسمع الصوت. اسمع الصوت. السلام عليكم. يا هلا. وعليكم السلام. كيف حالك؟ الحمد لله. ان شاء الله طيب. ما شاء الله تبارك الله. ايش هذا الصوت الجبار هذا؟ تسلم. لا انت تنشد؟ والله انا انا مار من هنا اسمع. انت كنت تنشد ايش؟ الفكر يا انسان لولا اطلقته. الفكر يا انسان لولا اطلقته. لولا أطلقته الفكر يا إنسان. قولها. الفكر يا إنسان لولا طلبته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له سبحانه رب عظيم الشان. يا الله. واحدة ثانية. أنت دائما تشتغل وتنشد؟ دائما تشتغل هنا جوا الفحم هذا تكسر وتنشد؟ وأنا خليتني والله عايز أشتغل. ما شاء الله تبارك الله. حافظ انشودة ثانية؟ قول. موطني الشباب لم يكن له أن تستقل أو يمين نستقيم إلى الردى ولن نكون للعدا كالعبيد يا العبيد. لا نريد ذلنا المعبدا عيشنا المنكدا. ذلنا المعبدا عيشنا المنكدا. لا نريد بل نعيد مجدنا التاريخ موطني. الله يفتح عليك إن شاء الله. الله يفتح عليك أحمد. الله يحفظك إن شاء الله. أنت تقول لا نريد ذلنا مؤبدا وعيشنا المنكدا بل نعيد مجدنا. ينشد لا نريد ذلنا المنكدا ذلنا المؤبدا وعيشنا المنكدا. وهو يعمل في هذه الوظيفة. أنا أعذرني والله يعني أنت أنشدت انشودة يعني هي تتكلم عن أشياء عميقة جدا عن الشعب العربي واللي ينادي وطنه بعيشة كريمة وغيره. فجاني منظرك وأنت تنشدها. يعني أنت تنشد شيء والواقع شيء. فهذا اللي حزنني. فمعليش والله يعني. فالله يكرمك أحمد إن شاء الله. الله يكرمك إن شاء الله. أنت والله المعذرة يا أخي. معليش. طيب ايش كمان؟
صوتك جميل ما شاء الله يعني. شو بدك أحضر؟ تقرأ أيضا؟ تقرأ قرآن؟ لمن؟ لعبد الرحمن مسعد. قول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.